السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كامل تكونوا بخير. إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال، وسمحوا لي على الغيبة، الله غالب. راكم شايفين الواحد كي يمشي للبلاد يحب ي profiter مع الأحباب، مع la famille، الدخلات والخرجات، والله الوقت ما كانش. و même ما نكذبش عليكم البنات، ما تحتش نحب نصور بزاف parce que نحب ن profiter هكا مع la famille تاعي، parce que الواحد كي يصور ما يستغلش، والله ما يستغل. Donc فضلت اني هاد ال vacances شوية كما قال نستغلوا شوية مع والديا، مع الاحباب تاعي. ان شاء الله تسمحوا لي، mais هكا مرة على مرة، ما تخافوش البنات، مرة على مرة ان شاء الله الى ربي قدرني هكا نجي كما يقولون نطلع لكم هكا باش ما تزعفوش مني. المهم البنات، اذا كنت اول مرة تشوفي قناتي نقول لك مرحبا بك، شرفتي القناة. ما تنسيليش زر الاشتراك و like البنات، ما تنساوليش like، ربي يحفظكم هكا باش تدعموا اختكم. ونقول لكم نبديو الفيديو تاعنا على بركة الله. سمحوا لي البنات، كريم هو اللي راه يدير لكم المونتاج اليوم. D'ailleurs الفيديو اليوم برعاية كريم، parce que هو اللي يعني زاد نكهة خاصة للصيف تاع هذا العام. الحمد لله يا ربي، كان يعني صيف ولا اروع، كانت خاصة تبحيرات مع كريم. الحمد لله، والله ما كنت كامل متوقعه باللي غادي يفوت هكا الصيف، لانه دخلته يعوم واول مرة عام فيها. ما نكذبش عليكم، كنت خايفة بزاف زعما يبكي لي ويجيه الماء بارد وما يحبش زعما même ماني عارفه بلي يحب الماء، هو يموت على الماء، même في الدار هكا يحب نديرو هكا في salle de bain، ندير له غير هكا في la bassine تاعو تاع الدوش ويعوم. mais هكا كنت متخوفه، قلت البحر ماشي كيف كيف، parce que شتي البحر فيه الموجه وبارد، ماشي كيما الماء تاع الدار. خفت والله خفت، بصح والله فاجئني البنات، ما نكذبش عليكم شحال عجباتو. اول مرة دخل فيها ما بكاش، ما بكاش بكيه. عاود كل مرة كنا نمشيو، مشينا بزاف، وكل مرة يدخل عادي بالفرحه، يفرح كي يشوف هكا الماء وما يحبش يخرج لي، والله ما يحب يخرج لي من البحر، يقعد هكا يلعب. الحمد لله ولا فوتنا يعني اجمل الاوقات هكا في البحر معاه. شتو كي يكون عندكم bébé صغير هو اللي يعني اللي يزيد يدير l'ambiance، كما يقولوا يدير l'ambiance للعائلة. الحمد لله على هذه النعمة يا ربي، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا مباركا فيه، وربي يرزق كل محروم يا ربي. البنات هنا كنت نوجد صوالحنا هكا باش نمشيو للبحر، وحبيت نشارك معكم يعني هادي كيما خيمة ولا تحمي، يعني تحمي ال bébé من الناموس، الدبان، اي حشرة. في الاول انا شريتها باش نديرها له هكا في الدار، parce que la dernière fois كي جينا البنات الدبان كلاه، ما خلاهش كامل ينعس. قلت obligé خصني نديها له هكا باش ما يديرونجيش وينعس à l'aise. بصح استعملتها اكثر البنات، استعملتها اكثر في البحر. عجبتني بزاف بزاف بزاف. كي مشيت للبحر دائما دائما كنت نديها له، parce que كي يمشي للبحر يعيا كي يخرج من البحر يعيا، يحب ينعس، donc كنت نحلها له ونديرو فيها. صراحة رائعة، روعة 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 البنات. شريتها من امازون. اذا اللي تحب تقول لي في les commentaires نخلي لها يعني الرابط ولا الاسم نتاعها. Voilà البنات، هاد لي البنات قبل ما نكملوا هاد les astuces كامل اللي غادي نشاركهم معكم، كنت كامل يعني حطيتهم في الانستغرام. يعني اللي ما راهش مشتركة في الانستغرام راها يعني متاخرة شوية. هذه هي البنات. ننصحكم اللي ما راهاش مشتركة في الانستغرام نقول لك مرحبا بك. نحط يعني تقريبا يوميا les stories، وهكا البنات les astuces اللي نديرهم ولا حاجة ولا افكار ثاني، هكا يستفادوا معايا الاخوات. نقول لك مرحبا بك. الانستغرام تاعي ميسا.dz.13. نقول لكم كامل مرحبا بكم. تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. أيضا. ايضا كاين بزاف بنات في الانستغرام سقساوني، parce que كي كنت ندير هكا les stories et tout كانوا يسقسوني على يعني ما هو البحر اللي رانا نمشيو له، parce que كانوا يشوفوه خاوي ويعني نقي، ودائما يسقسوني على يعني ما هو البحر اللي رانا نمشيو له، خاصة اللي يسكنوا يعني من جهتي، يعني من جهة يعني ولاية تلمسان. حنا البنات البحر يعني jamais هكا نمشيو بحر معمر، jamais. كيما شفتوا حنا الوالد نتاعنا ملتزم والحمد لله حنا عائلة محافظه، donc ما نحبوش كامل نمشيو الاماكن هكا كيما نقولوا البحر هكا يكون مختلط، ما نمشيوش. وحنا توالفنا سبحان الله، من الصغر هكا ملي كنا صغار نمشيو غير هكا الاماكن تكون خاوية وما فيها ناس قلال ولا محتشمه، ناس يعني محتشمه ماشي هذوك العرا، وربي يهديهم ان شاء الله. توالفنا، même حنا توالفنا، يعني même الوالد نتاعنا يقولنا على حل البحر نمشيو ولا ما نرفضوش، يعني ما يكونش الرفض ولا directement يعني نوافقوا. حنا ما تحناش ما نكونوش à l'aise كي نمشيو هكا بحر معمر ولا، سبحان الله كلشي على الولف وكلشي على الصغر، الحمد لله على هاد النعمه. البنات هنا في هاد البحر اللي راكم تشوفيه، هاد النهار اللي مشينا فيه، parce que مشينا شحال من نهار، هاد النهار اللي راكم تشوفوا فيه مشينا للبحر نتاع بيدر، يعني راه معروف غني عن التعريف، يمشيو له بزاف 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 تاع العائلات. و même هاد النهار البنات كان معمر، ما نكذبش عليكم كان معمر بزاف، بصح حنا كي دخلنا وشفناه معمر هكاك مشينا، يعني قعدنا نتمشى ونتمشى ونتمشى على الجهة اليمنى حتى يعني للطرف كامل تاع الجهة اليمنى، parce que الجهة اليسرى فيها الرملة وهاد الجهة اليمنى كامل في الطرف فيها الحجر، وحنا البنات ما عندناش مشكل مع الحجر بزاف، اللي ما يحبش هكا البحر نتاع الحجر احنا ما عندناش اي مشكل معاه، parce que عندنا هكا عندنا نعايس spécial تاع البحر، ما نتعذبوش صراحه، عندنا ال matériel كما يقولوا، وتوالفنا عادي، جينا عادي ويجينا نقي، ما نكذبش عليكم جينا نقي خير من الرملة، parce que ما فيش الناس بزاف وما فيش الرملة يجي نقي. donc هذاك النهار مشينا للبيدر على الجهة اليمنى يعني في الطرف كامل، واليامات الاخرين البحر اللي كنا نمشيو له البحر يسموه بئر المالح، هاك يسموه بئر المالح، هو جاي مور البحيرة البنات، جاي مور البحيرة، تمشاو غير شوية مور البحيرة يعني شاطئ ولاد عايد تصيبوه، نمشيو لتما. تاني هو ما فيش بزاف الناس ونقي. وهنا البنات كما راكم تشوفوا اول مرة غادي نشارك معكم هكا يعني شريت حاجة وعجبتني وحبيت هكا نهدر عليها، والله ثم والله ثم والله ما راه ni اعلان بالدراهم ni والو، هذا في سبيل الله، شريته بدراهمي وكي شريته وعجبني، ودائما نشوفها هكا دير البنت، دائما نشوفها دير les publications، يعجبني البنات من ناحية الاتقان، الجودة، الطعم، كل شيء ما شاء الله. شريته بدراهمي البنات ما شاء الله. هذه بنيته في الفيسبوك دايرة ديليس 13، ولا même تصيبو دايرة ديليس مساوي، جاية في تونان البنات، بغاون اذا تعرفوها في الدخلة نتاع تونان. البنه ولا اروع، عجبني بزاف الكاتو تاعها، انا نحب المعسلات ما نكذبش عليكم، c'est pour ça que كومونديت هادوك زوج انواع، قلت نسيي parce que c'était la première fois ندوق الكاتو تاعها. ما شاء الله عجبني بزاف. تحبوا اللي تحب تكوموندي عليها، ولا راني قلت لكم على الفيسبوك تاع ديليس 13 ولا ديليس مساوي، تسيبوها في الفيسبوك، même عندها même الانستغرام البنات. وهذه هي، ان شاء الله تكونوا استفدتوا ولو بالقليل في هذا la vidéo، واستمتعتوا مع كريم، لانه كريم درنا واحد l'ambiance هذا العام الحمد لله يا ربي، كامل يعيط كريم كريم، كامل يعوم معاه يدخلوا ما نحكي لكمش، الحمد لله يا ربي على هذه النعمة. parce que علاش هو الصغير تاع العائلة، راكم شايفين ال bébé الصغير نتاع العائلة كيفاش يجي مقلش، واحد ما يكذبش. تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. كما على بالكم دائما كي يجيو راجعين من البحر عندنا obligé نشريو la crème. هذه سبحان الله عندنا عادة حنا. est-ce que même نتوما ولا غير حنا؟ قولوا لي في les commentaires. نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. شكرا على المشاهدة والمتابعه. نقول لكم تهلاو في رواحكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.